السلام عليكم، شلون تكونوا كلكم ملاح؟ جيتكم اليوم بفيديو جديدة بدرس جديد وهي لا سوبوردوني غولاتيف غرامير سنة رابعة متوسط. هذه قالتها لي وحدة في لي كومونتير، قالت لي ديري لنا هذا الدرس، دونك حنديروه avec un grand plaisir. عنا نبداو بالاكزامبل. ياسمين كي بال. هنايا الجملة كنولي للأصل فيها تكرار. alors تصحح تعرفها ياسمين amusante كي بال. هنا ياسمين amusante، هنا كنولو شويه للور ونقولو مكاش كي، نقول مكاش كي مكاشها. كان مكاش كي ياسمين amusante et belle. لا كان مكاش كي راح تكون هنا ياسمين، نقول ياسمين amusante ياسمين et belle. هنا وش كاين؟ هنا وش عندي تكرار، عندي ياسمين تعودت دو فوا، دونك انا باش نحي التكرار نعوضهم بدي برونون غولاتيف. وشنو هما لي برونون غولاتيف؟ عندي لي برونون غولاتيف هاوليك، عندي كي، عندي كو، عندي او، عندي دون. هادوما ce sont des pronoms relatifs. كي تعوض شكون؟ كي تعوض le groupe nominal sujet. que تعوض le COD. ou تعوض le CCL. et donc تعوض le complément du nom. qui تعوض le groupe nominal sujet عادي معناه le sujet. que تعوض le COD. ou تعوض le CCL معناه المكان. donc تعوض le complément du nom. وشنو هو le complément du nom؟ يعني CN هو مثلا عندي l'élève de l'école. de l'école هذه كملت لي l'élève. donc de وين تلقى de بعد موراه اسم de l'école كمل لي الاسم، هذا complément du nom. donc وش عندي؟ باش هنا عندي ياسمين amusante، ياسمين est belle. انا ما نشوفش الجمله الاولى هذه انا ما نشوفهاش، نشوف الدوزيام اللي فيها التكرار. ياسمين est belle. هنا ياسمين الموضع تاعو شنو راهو جروب نومينال سوجي، راهو جروب نومينال سوجي. وشو معناتها سوجي؟ الجروب نومينال سوجي وش يعوضو كي. دونك نروح نحي ياسمين ندير كي. هذا مكان سي فاسيل. دوكا يروح يقول لي حدد عناصر هذه الجملة، حدد لي عناصر هذه الجملة. عندي ياسمين يقول لي حدد كيفاش السؤال راح يكون، راح يقول لي souligne les propositions subordonnées relatives. سطر على les propositions subordonnées relatives. كيفاه ندير؟ عندي كي يسمى من له هذه نكتب S P R. non pardon، نكتب proposition subordonnée relative PSR. اللي قبلها دايما antécédent. هنايا باش ما نقطوش بزاف ولا باش الاساتذه شغل ما يتلفوش بزاف التلميذ، واش داروا؟ قال لك لونتيسيدون تسطر كاع الجمله اللي قبل كي، تسطر عليها كاع ما هي نورمالمون تسطر عليها وتكتب انتيسيدون وتزيد تحدد له هذاك اللي تعاود. لونتيسيدون هو ياسمين، مي حنا على حسب شيختي قالت تسطر على كاع الجمله اللي تكون قبل كي. بصح كان جات عندي جمله قبل ياسمين يعني هنا
قبل ياسمين ما نسطرش عليها، نسطر الجملة اللي قبل ياسمين ما نسطرش، نسطر من ياسمين ونروح وين كاين كي. صح هنا عندي هدرنا على الكي، نروحو للكو والأو دون، ندو دي زيكزامبل عليهم. دونك هنا عندي جملة cette belle île que mon père adorait. الأصل تاع الجملة هو cette belle île mon père adorait. La île mon père adorait. هنا cette belle île وش معناتها الجملة؟ cette belle île هذه الجزيرة الجميلة التي أحبها أبي. هذه الكو تربط بين الأولى والثانية وتنحي لي التكرار، كي كو كي او دون كاع. cette belle île que mon père adorait. كان نحي كو راح تكون هنا عنا إيل، عنا زوج إيل، راح تولي عندي زوج إيل. دونك كاين ريبيتيسيون هنا cette belle île que mon père adorait. كان نعاود نردها تولي لي cette belle île mon père adorait cette île. Mon père adorait cette île. هذا هو الأصل تاعها. كيفاش عرفت؟ باسكو كاين باسكو كانت عندي وكو قلنا يعوض لي سي او دي، وهنا إيل راهي سي او دي. وقلنا انتبهوا دايما الجملة الدوزيام تكون فيها لا سوبوردوني، يكون فيها لو برونون. كيفاش نعرف بلي هذا سي او دي؟ نطرح السؤال كوا. Mon père adorait quoi? بابا وش عجبه؟ الجزيرة. Mon père adorait quoi? ماذا؟ سي او ديك شغل مفعول به بالعربية، في العربية نطرح ماذا، فرنسي نطرح كوا. دونك سي ان سي او دي. انا بور ايفيتي لا ريبيتيسيون هو في التمرين محشي يقول هنا عندي تمرين قال لي سوليني لا سوبوردوني ريلاتيف. دونك انا حنجي نحو هذه، حنجي واش راح نجي ندير؟ جو في سوليني. عندي هنا il c'est un antécédent. منا لهنا proposition subordonnée relatif. l'antécédent تاع صح هو il باسكو هو اللي تعاود لي. داكوغ، هذه الاولى. قادر هو في تمرين واحد اخر ما يقول لكش كاع سولين، ما يقول لك لا سولين لا والو. شوف ايش يقول لك. cette belle، شوف ايش يعطيك هكا الجمله بالريبيتيسيون. cette belle île mon père adorait cette île. كيما درتها لنا حنا في الفرض، عطاتنا الجمله هكا وقال لك ايفيت لا ريبيتيسيون، يعني نحي لي لا ريبيتيسيون ودير لي في بلاصتها برونون ريلاتيف. تبع معايا. نروح الجمله الاولى. il وإيل راهم يتعاودوا، دونك لازم نحي وحده. نروح للجمله الأنا الثانيه، وكاين هنا فاصله. نروح للجمله الثانيه نقرا mon père groupe nominal sujet adorer verbe cette île COD. mon père adorait quoi? adorer île. donc COD هذه باش نعوضها قلنا بالكو. دونك نحي الإيل هذه، شوفيا نحي الإيل ونقول que mon père adorait. واني نحيت لا ريبيتيسيون. سي تري فاسيل. هذا ما كان، هذا بالنسبة للسي او دي. ثاني كاين معلومة هنا، كان جات عندي جملة قبلها يكون فيها الفيرب ما كاش مشكل، مي كان كاين عندي هنا باغ اكزومبل برونون ريلاتيف وقبله كاين فيرب، هذا ماشي انتيسيدون.
باسكو الانتيسيدون جامي ما يكون فيه فعل. هذه مش عارفه اسكو مدوها لكم، احنا مدوها لنا جامي ما يكون قبله فعل، ابار الا كانت كاينه من جمله قبلها ويكون فيها مي من له ما كاش فعل. فوالا. وإلا كان كاين هو محشي يمدلك باسكو غلطه ما تعتبرش انتيسيدون. فوالا. فوالا هنا حبيت نوريكم واحد ليكزامبل من الكتاب. لا باج هاي ديك 17 لاكتيفيتي 3. حنا حلينا لاكتيفيتي 1 لاكتيفيتي 3. فوالا لاكتيفيتي 3 تبع معايا مليح. عندي هذا المثال. Le désert algérien est connu pour ses beaux paysages. L'étendue de ce désert est vaste. Alors, هنا وش قال لي؟ قراو مليح. قال لي j'évite la répétition en utilisant le pronom relatif qui convient. نحي لي la répétition واستعمل لي le pronom relatif. هنا عندي شوفوا واش عندي. Le désert algérien est connu pour ses beaux paysages. L'étendue de ce désert est vaste. هنا l'étendue وراه لاوي تعاود. Le désert نروح الجملة الثانية كما قلت لكم عندي فاصلة ولا عندي نقطة. L'étendue de ce désert عندي de ce désert كمل لي الجملة تاع l'étendue. دونك هذا complément du nom. والcomplément du nom شكون باش نعوضو بالدون. دونك واش راح نقول le désert algérien est connu pour ses beaux paysages dans l'étendue est vaste. هذا مكان. كيما هنا شوفوا عندي الفيرب le désert algérien est connu. من بعد هنا حبس الفيرب. هنا نحبس. شوفوا هنا pour ces beaux paysages ما عنديش الفيرب. دونك فوالا هنا هذا هو l'antécédent. فوالا. دونك عطيتكم مثال على دون من الكتاب. نعاودو لكم هنا في طابلو. عندنا لو ديزير. داكوغ. عندنا لو ديزير. عاودهولي في الجملة الأولى وزاد عاودهولي في الجملة الثانية. واش قال لي l'étendue le désert. عطاني جملة قبلها بعد قال لي l'étendue de ce désert. عندي هنا désert وعندي هنا désert تعاودوا لي دو فوا. وهنا عندي دو يسمى هنا راهو كملني. قال لي هو اصلا يسموه كومبليمون دو نو مكمل الاسم. كمل لي ليتوندو كمل لي المعنى. وعندي دو سو ديزير. دونك حنعوضو بالدون. واش نقول دون ليتوندو. نحي كاع هادي ونقول دون ليتوندو. فوالا سي تو. هنا جبت لكم مثال على او. هذه او اللي فيها الشلطة. لما فيها الشلطة معناها او. هذه فيها الشلطة معناه عن مكان. Il veut trouver un endroit. Mohamed campe dans un endroit à Jijel. Donc هنا عندي زوج جملات. عندي زوج كلمات تعاود. عندي endroit. نروح قلنا الجملة الأولى خلينا نروح الجملة الثانية. محمد campe dans un endroit. عندي dans واش تبين لي في ظرف مكان. في تبين لي المكان. دونك هذا سي ال ويعوضوا لو او. دونك حنحي هاد لا ريبيتيسيون.
نقول أو محمد. هنا pardon. أو محمد. هذه هي الجملة كيف تولي. هنا إلى قال يحدد العناصر تبدأ من علاه باسكو هذا فعل، والفعل قلنا ماشي antécédent. دونك هنا à un endroit antécédent ندير لكم جملة واحدة، وهذا منا لهنا proposition لا subordonnée PSV proposition subordonnée relatif relatif. هذا ما كان صنع الفعل والانتيسيدون. معليش، المهم عندي كلمة منا، والكلمات قاع لي فيهم الفيرب لي فيرب ما نحطهمش. هنا ما كاش فيرب، هذا سي ان انتيسيدون صح. هنا درك احنا هدرنا غير على les propositions les pronoms relatifs normal. درك احنا هضروا على les pronoms composés، قواعد تاعهم كيما القواعد تاع الاولين. درك شنو ينحفظوا اسماوات. يعني عندي اوكسوكال، هادو ينحفظوا. alors كاينين في لو ليفر فوالا عندك les pronoms relatifs. Les pronoms relatifs composés. On a auquel, duquel, lequel en leur forme féminin. يعني هادو راهم féminin. دوكا نروحو الفيمينا وبلوريال، يعني كانوا مؤنث وكانوا نروحو المؤنث والجمع. à laquelle, auxquelles, de laquelle, desquelles, laquelle, lesquelles. لي فيمينا برك، لي مؤنث برك. عنا auquel، عنا duquel، عنا ثانيك lequel صح. هادو غير فيمينا. هادو ما هنا تقول وقتها ندير هذا وقتها ندير هذا. هذوما هذه سي اون كيسيون اللي انا سقسيتها لاستاذتي، قلت لها كيفاه نعرف بلي ندير اوكال ولا لوكال ولا دوكال. هذايا ما يعطيكش تمرين عليه ويقول لك évite la répétition impossible. هذا ما كاش منه قاع. هذا السؤال تاعو سوليني لا سوبوردوني غولاتيف. يعني مثال كيما هنا، كيما هاد لاكتيفيتي، l'agence de voyage à laquelle les touristes se sont adressés est célèbre. هنا l'agence de voyage هادية antécédent à laquelle حتى للنقطة proposition subordonnée relative. يعني عندي هنا هادوما لي فيمينا، نروحو لي فيمينا واللي بلوريال فيمينا بلوريال. واش عندي à laquelle. alors une petite remarque، هنايا auquel و duquel و lequel هادوما قاع masculin مذكر. pardon غلطت مقبيله، تفرفشت شويه. هادوما يلي منا à laquelle، auquel، desquelles، laquelle.
و ليسكال هذوما هنا هما لي فيمينا و بلوريال. كاين لي فيمينا بلوريال كاين غير لي فيمينا كيما الاكال فيمينا برك اوكسوكال فيمينا برك ديسكال فيمينا و بلوريال لاكال فيمينا برك ليسكال فيمينا و بلوريال. شو معناتها فيمينا؟ مؤنث. بي هذه بلوريال جمع ماسكولين مذكر. هذو ما عندهم نفس الأمثلة كما قلت لكم. هوليك في هذا المثال l'agence de voyage à laquelle touristes se sont adressés est célèbre. L'agence de voyage antécédent à laquelle وروح proposition subordonnée relative عندها نفس القواعد تاع اللي قبل مي ما عندهاش هذيك تاع تعوض في بلاصة المفعول به في بلاصة سي كومبليمون دو نو. هذا ما كان